اخوان، هذا القبر بالنجف، مقبرة وادي السلام. لا حد يقول فلوسي، اموالي، عقاراتي، بيوتي. فلش بيته وبنى احسن بيت ذباله 200 ل 300 500 مليون. والله شنو هذا البيت صار قديم. ما اقول لكم تدرون من هو بيتكم؟ هذا بيتكم. شوفوا، راح انام بالنجف، هاي بالنجف بوادي السلام، مقبرة وادي السلام. حفرني القبر انا واخواننا المشاركين بيه، وجاي نقول للعالم هاي قبوركم الحقيقيه. اتقوا الله وخاف الله زين، ورجعوا الى الله سبحانه وتعالى. وايضا المسؤولين. وهاي شو المسؤولين كافه. كافح فوق فوق فوق. الفرهدوا العراق وخلوه تحت الصفر. اقول له تاليتك هذا بيتك ونام. حتى المالكي هم. بالحفره هاي. زين، هاي شوفها. هذا قبرك المالكي. هاي النقرة هيك يذبوك. مقبرة وادي السلام، وإذا تحسب لك شبر نعمة هسه قوة حسن هذا المكان حفرناه قوة، وتخيل الموت والتراب فوقك، التراب فوقك وضغطة القبر ومنكر ونكير. ها، أين تفرون يا فرهة العراق، يا دمرتوا العراق، يا ما تخافون الله؟ هي الحكومة اتقوا الله. الفاسدة. اتقوا الله وخلوا هذا بيتكم الحقيقي، ذكروا قبركم. هاي هي، هذا مكانك الحقيقي أيها المؤمن.